كنت تظن أن عيد الأضحى مجرد ذبح وأكل؟ أنت لا تعرف شيئاً عما كان يجري في البيوت المغربية قبل 100 سنة. ما كان يحدث كان شيئاً آخر تماماً، شيئاً اختفى ولن يعود. قبل العيد بأسبوع كامل البيت المغربي كان يتحول، النساء تطلي الجدران بالجير الأبيض بأيديهن، الرجال يذهبون لاختيار الكبش بعيونهم لا بمحافظهم. الكبش لم يكن مجرد حيوان، كان ضيفاً يدخل البيت، يأكل من أفضل ما في الدار، الأطفال يلعبون معه، يعطونه اسماً. وعندما تأتي لحظة الذبح كان الرجل يبكي وهو يذبح، يبكي ويذبح في نفس الوقت، لأنه كان يفهم معنى التضحية حقاً. يوم العيد كان يبدأ قبل الفجر، النساء تستيقظن في الظلام لإعداد الكسكس والمسمن والبغرير، رائحة الطعام تملأ الحي كله قبل أن تشرق الشمس. الرجال يلبسون الجلباب الأبيض ويمشون للمسجد في صمت، ومشيتهم كانت مختلفة، مشية من يعرف أين يذهب ولماذا. بعد الذبح مباشرة كان الحي كله يتحول لمطبخ واحد، الجارة تأخذ من لحم جارتها، والجارة ترد بطبق من عندها. لا أحد يأكل وحده، لا أحد، حتى أفقر بيت في الحي كان على مائدته لحم، لأن الجيران كانوا يعرفون واجبهم قبل أن يسألوا. الكرشة والرأس والكوارع لم تكن ترمى، كانت تطهى بطرق لا تعرفها مطاعم اليوم. البنات الصغيرات كن يتعلمن وهن ينظرن، والأمهات يشرحن بدون كتب ولا يوتيوب. المطبخ كان مدرسة، والعيد كان الامتحان. وفي المساء العائلة كلها تجلس على حصيرة واحدة، الجد يحكي، الأطفال يسمعون بعيون مفتوحة، كان الكبار يشرحون لماذا نذبح، قصة سيدنا إبراهيم بطريقة تجعل الطفل يفهم معنى الإيمان قبل أن يفهم الحساب. هذا المغرب اختفى ببطء، اختفى مع الشقق الصغيرة والأبواب المغلقة والأكل أمام الشاشات. لكن في القرى، في الجبال، في بيوت من لم يتركوا أصولهم لا يزال شيء منه حياً. السؤال هو: هل ستحافظ عليه أم ستتركه يختفي مع جيلك؟